بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا صيام شهر رمضان الكريم، وارزقنا وأحبابنا التقوى وصلاح الحال. اللهم اصرف عنا سيء الأسقام وسوء القضاء. اللهم اكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا واصرف عنا عذاب النار. اللهم يسر لنا صيام شهر رمضان الكريم، وارزقنا وأحبابنا التقوى وصلاح الحال. اللهم اصرف عنا سيء الأسقام وسوء القضاء. اللهم اكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا واصرف عنا عذاب النار. اللهم يسر لنا صيام شهر رمضان الكريم، وارزقنا وأحبابنا التقوى وصلاح الحال. اللهم اصرف عنا سيء الأسقام وسوء القضاء. اللهم اكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا واصرف عنا عذاب النار. اللهم يسر لنا صيام شهر رمضان الكريم، وارزقنا وأحبابنا التقوى وصلاح الحال. اللهم اصرف عنا سيء الأسقام وسوء القضاء. اللهم اكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا واصرف عنا عذاب النار. اللهم يسر لنا صيام شهر رمضان الكريم، وارزقنا وأحبابنا التقوى وصلاح الحال. اللهم
اصرف عنا سيئ الأسقام وسوء القضاء. اللهم اكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا واصرف عنا عذاب النار. اللهم يسر لنا صيام شهر رمضان الكريم وارزقنا وأحبابنا التقوى وصلاح الحال. اللهم اصرف عنا سيئ الأسقام وسوء القضاء. اللهم اكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا واصرف عنا عذاب النار. اللهم يسر لنا صيام شهر رمضان الكريم وارزقنا وأحبابنا التقوى وصلاح الحال. اللهم اصرف عنا سيئ الأسقام وسوء القضاء. اللهم اكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا واصرف عنا عذاب النار. اللهم يسر لنا صيام شهر رمضان الكريم وارزقنا وأحبابنا التقوى وصلاح الحال. اللهم اصرف عنا سيئ الأسقام وسوء القضاء. اللهم اكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا واصرف عنا عذاب النار. اللهم يسر لنا صيام شهر رمضان الكريم وارزقنا وأحبابنا التقوى وصلاح الحال. اللهم اصرف عنا سيئ الأسقام وسوء القضاء. اللهم اكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا واصرف عنا عذاب النار. اللهم يسر لنا صيام شهر رمضان الكريم
وارزقنا